السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن احوال. كل سنة وانتم طيبين وبعد عليكم الايام بالخير باليمن والبركات. خلاص شهر رمضان خلاص خلص. النهاردة كانت ليلة 27، يعني خلاص. كنا بنستنى رمضان وفي ثانية تحسي كده اللي انت كنت مغمضة عينيك وفي ثانية كده فتحتها خلاص الشهر خلص. كل سنة وانتم طيبين يا اصحابي، ويا رب دايما تكونوا بخير. وعايزه اقولك اللي مشتركش معايا في القناه يشترك معايا وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتحطي لايكاتك الحلوه الجميله وشجعوني كده بلايكاتكم الجميل. النهارده بقى طبعا بقى ايه، كنت محتاره في الفطار بقى النهارده، فطبعا كنت عامله معايا ايه، عامله عيش اللي هو العيش الفلاحي. طبعا بقى كنا خابزين اللي هو العيش الفلاحي. قلت لازم بدل احنا خابزين عيش فلاحي لازم نعملها النهارده عيش وغاموس. طبعا بقى غاموس بقى من خيرات ربنا. طبعا كنت عامله معاكم باميه. كنت برضو عامله جبنه قريش بالفلفل ومقطعه خيار وعجوزه اللي هي المرتة، وسلطه وخيار طرنشات وجبنه بمش وفلفل اخضر مقلي. وادي الباميه. وكنت برضو كان طعمية وكان شيبسي وكان بطاطس اللي هي المكمورة ومقطعة عليها ايه شبت وكزبرة على بقدونس. وادي العيش بتاعي الحلو الجميل اهوت. ومعايا عاملة معاكم عصير نوعين، نوع تمر هندي عناب ونوع اللي هو البرتقال. ما شاء الله بألف هنا وشفا يا رب على الأكل. زي ما انتم شايفين بقى كده، دي كان الفطار بتاعي النهارده، كان سهل وبسيط. عايزه اقولك والله يا حبايبي اكلنا لما شبعنا ملينا بطننا اكل، عن خلاف عن السمك وعن اللحمه وعن الفراخ والكلام من ده. العيش بيأكل